انت قاعد ونايم ومسلطن، ايه قول عايز ايه تقول ايه؟ بقول لك على اساس ان بكره تتنشر يعني. روح روح دلوقتي، هتتنشر دلوقتي ان شاء الله. اتفضل تقول ايه؟ يا ريت تتكلموا على 7% اللي الناس كلها زادتها، مش تاكل مش تاكل الناس عيش. مش تاكل الناس عيش حاف حقيقي. بياخد 300 جنيه لما يزيد 21 جنيه. ما قالوا 20% عمل 30%. فين 30%؟ من النهارده انا نزل مشروع عندي في شركتي بيقول 7%. فين 30% بقى؟ واحد موظف يزيد 21 جنيه وهو بياخد له مثلا 300 400 جنيه، فين ال 30% بلد؟ ماشي. اسيبك بقى تكمل عشان تكمل بقى ايه؟ بكره الجمعه الساعه كام دلوقتي معاك؟ بس الساعه 2 حوالي 2. ماشي، شكرا شكرا. برافو.